عين تدمع والقلب يخشع والأذن تسمع لذكر الله. قصدي أزور الله واحظى بنور الله. قصدي أزور الله واحظى. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم سأشارك معكم درس جديد. اليوم درس جمع تكسير للسنة الثانية إعدادي. سنقرأ هذا الجدول ونكتشف ما هو أصلا جمع تكسير وكيف نصوغه وما هي شروطه وما هي أنواعه. سنبدأ بسم الله على بركة الله. سنقرأ في الصفحة 32 هذا الجدول لنكتشف كيف يكون. سنقرأ هذه الجمل كلها وهذا الجدول. الجملة الأولى: يعتكف أبي في أحد المساجد في كل الأوجه أخضع للصوت كأنه بعض معاني الضوء لا يرى إلا تلك الوجوه. جاءت الرسول بالبينات. يعتكف الأيام الأخيرة من رمضان. المؤمنون أسد الله. يقدس المسلمون الكتب السماوية. يعني هنا في الجملة الأولى كما ترون الجمع هنا المساجد. يعني كما ترون في الدروس، يعني في الجموع الذي رأيناه قبل الدرس رأينا جمع المذكر السالم، يعني فيديو السابق. جمع المذكر السالم هو لا يتغير يبقى على نفس صورته، ونضيف فقط لواو مفتوحة والياء مفتوحة. الجمع التكسير هو جمع مختلف عن باقي الجموع لأنه يتغير. يعني اكتشفنا قاعدة أولى للجمع التكسير، أن جمع التكسير يتغير ويتكسر عند جمعه. نغيره. مثلا تروا الجمع الأول المساجد مفرده المسجد. كم زدنا؟ هل هنا أضفنا فقط زدنا فقط أو تغير؟ هنا تغير من المسجد إلى المساجد، تغيرنا. بماذا يتغير؟ بالزيادة. يعني اكتشفنا قاعدة أولى أن جمع التكسير هو اسم. جميع هذه الدروس اسم، لا تفرقوا. يعني يجب أن يكون لديكم اختلاف. لماذا؟ لأن هذا الدروس الذي رأيناه كلها عبارة عن أسماء، جموع كلها اسم وليس فعل. يعني أن هنا هو جمع التكسير اسم يدل على 3 وما فوق، وهو يتغير ويتكسر عند جمعه. ليس كالجمع السابق، ليس جمع المذكر السالم أو جمع المؤنث السالم، هو لم يتغير عند جمعه، ولكن جمع التكسير مختلف، يتغير ويتكسر عند جمعه. كيف الاسم المفرد نحوله إلى جمع التكسير؟ بماذا؟ بأي صيغة؟ بزيادة وبالنقصان. يكون بزيادة أحرف أو يكون بالزيادة فقط، يكون بالزيادة أو بالنقصان، يكون بالزيادة فقط أو بالزيادة والنقصان أو بتغير الحركات. ليس كالجمع الذي رأيناها قبل، هو بزيادة الواو المفتوحة أو الياء المفتوحة. المثنى. المهم الدروس التي شاركت معكم هما لم يتغيروا إذا
إذا حولناه إلى الجمع، ولكن جمع التكسير يتغير، لأن هذا الجمع التكسير أصلا هذا الدرس الجمع التكسير هو من أسهل الدروس، سهل أكثر من لأنه ماذا يوجد في جمع التكسير؟ يوجد فيه أن نعرف تعريفه، وأن نعرف كيف نصوغه، ونعرف نوعه. ليس كالجموع فيه الشروط يجب أن نحفظ كثيرا. هذا سهل إن تبعتوني والشرح جيدا ستفهموا الدرس بشكل أسهل. يعني كيف نصيغ الجمع التكسير؟ نصيغه بزيادة أحرف أو بزيادة أحرف ونقصان أحرف أو بتغير الحركات. سنرى الجملة الثانية: في كل الأوجه أخضع للصوت. في كل الأوجه أخضع للصوت. هنا الجمع هو الأوجه، مفرده الوجه. هنا أضفنا أم نقصنا؟ هنا أضفنا من الوجه، ستنظرون من الوجه إلى الأوجه أضفنا. هنا أضفنا من المفرد إلى الجمع، أضفنا الهمزة كما ترون. أضفنا الهمزة يعني هنا بالزيادة وبتغير الحركات. من الوجه إلى الأوجه، تغير يعني بالزيادة وبتغير الحركات. الجملة الثانية: كأنه بعض معاني الضوء. هنا الجمع هو معاني، مفرده معنى. هنا كما ترون من معنى إلى معاني، يعني هنا ما التغيير الذي طرأ على هذا الجمع؟ بزيادة أحرف، بزيادة حرف الياء، معاني بزيادة الألف وبزيادة الياء. لا يرى إلا تلك الوجوه. الجمع الوجوه، مفرده الوجه. هنا كما ترون في هذه الجملة الوجوه مفرده الوجه، يعني من الوجه إلى الوجوه ما التغير الذي طرأ عليه؟ هنا بزيادة. بماذا زدنا الواو وتغير الحركة، هذا الذي طرأ عليه. يعني كما عرفتم هنا يعني أن جمع تكسير التغير الذي يطرأ عليه أو نصيغه بزيادة أحرف أو بنقصان وزيادة أحرف أو بتغير الحركات، هذا الذي يطرأ عليه. هنا سنتعرف على أنواع جمع تكسير، أنواعه وما الفرق بينهما. أنواع جمع التكسير كما رأيتم نوعان: للقلة للكثرة. ما هو للقلة؟ كما تعرفون للقلة يدل على عدد قليل من 3 إلى 10، له 4 أوزان: أفعل، أفعال، أفعلة، فعلة، أفعل، أفعال، أفعلة، فعلة. هذا هو القلة. للكثرة هو عدد كثير من 11 وما فوقه أوزان كثيرة غير محددة، يعني أن هنا جمع التكسير له نوعان. جمع التكسير هو نوعان: القلة، الكثرة. القلة هو يدل على عدد قليل. للقلة يعني يعني هنا نوعان: القلة للكثرة. يعني أن هنا كيف سنعرف الاختلاف بينهما؟ الاختلاف سنعرفه هنا. للقلة كما تعرفون، كي نعرف ما الفرق بينهما سنقرأ الجملة. الجمع إن كان هنا نوع التغيير أو نوع الجمع هو الجمع التكسير. أن جمع تكسير إن وزناه ووجدنا فيه، إن وزناه وكان وزنه من الأفعال من الأوزان 4 فهو نوع للقلة. وإن وزناه ووجدنا فيه وزن آخر، يعني وزن لا يتفق مع هذه الأوزان 4، فنقول
فنقول للكثرة. يعني كيف سنعرفها؟ مثلا هنا في هذا الجدول لتميز أوجه مختلفة. الجمع هو أوجه مفروضه وجه، التغيير الذي طرأ عليه يكون بزيادة أو بالنقصان بزيادة. وزن هذا الجمع إن كان طرح عليكم الأستاذ أو في جدول ما وزن هذا الجمع. إن وزن هذا الجمع ووجدنا فيه الأوزان الأربعة التي قلتها: أفعال، أفعل، أفعال، أفعلة، فعلة، نقول هذا الجمع نوعه للقلة. وإن وزن ذلك الجمع ووجدناه من أوزان أخرى فنقول هذا نوع هذا الجمع للكثرة. يعني هذا الفرق بينهما. مثلا هنا أوجه، إن وجدنا أوجه أفعل، أوجه أفعل، يعني وجدنا فيه هذا الوزن أفعل، وجدنا فيه وزن من الأوزان الأربعة. إذن هذا نوع هذا الجمع أوجه للقلة لأن فيه الأوزان أربعة. هذا. وإن وجدنا مثلا هنا في هذه الجملة: بعث الله رسلا، الجمع رسلا، سنوزنه رسلا فعلا. هذا الوزن ليس من الأوزان الأربعة. إذن ليس من الأوزان الأربعة يعني للكثرة لأن ليس فيه الأوزان الأربعة. يعني إن وزننا الوزن وإن وزننا الجمع ووجدنا فيه الأوزان الأربعة أفعل الذي قلته قبل قليل فهو للقلة، فهو نوع هذا الجمع للقلة. وإن وزنته ووجدته من أوزان أخرى فهو للكثرة. هذا هو الدرس، يعني درس سهل. إن تابعتم معي الشرح جيدا ستفهمون. وبالتوفيق إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.